السلام عليكم. فيديو جديد، تعلم ال sérigraphie بالدارجة المغربية. فيديو غادي نتكلموا فيه على كيفاش تخلط الجيلاتين اول مرة ملي كتكون باقا جديدة. كناخذوا هاد القرعة الصغيرة، كنجيبوا الماء سخون وكنخويوه فيها، ما نعمروهاش بزاف حيت مازال غادي نخلطوها. من بعد غادي نخلطوها مزيان، غادي نخلطوها مزيان. موراها غادي نخويوها في الجيلاتين. موراها غادي نخلطو عاوتاني، غنخلطو الجيلاتين بهذيك القرعة الصغيرة، غادي نخلطوها مزيان حتى كيتبدل اللون ديالها، حتى كيولي موف مغلوق، كيبقاش بهذاك الموف مفتوح، غادي يولي موف مغلوق. نخلطو، نحاولو نخلطو من التحت باش ملي نكونو كنخدمو بها تعطي المفعول ديالها، كتولي بحال هكا اللون ديالها. وهكا كنكونو قادينا الجيلاتين. السلام عليكم.